رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. مساء الورد والفل والياسمين أو صباح الفل والورد والياسمين. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض وصفة حلوة جدا. هنعمل مع بعض الفطير بس بطريقة بصوا سحرية جهنمية كده، هتخليكي تعملي لو 50 فطيرة في ساعة واحدة بطريقة جديدة. مش عايزة اقول بقى حصري لان هي فعلا اختراع، يعني عايزة اقول لكم هسهل عليكم الدنيا خالص. يلا بينا نسمي الله ونشوف الفيديو بتاعنا النهارده او الوصفه بتاعتنا الحلوه اللذيذه دي هتتعمل ازاي. معايا زي ما احنا شايفين هنا كيلو من الدقيق، نخلته حطيته كده في الطبق زي ما احنا شايفين. حطيت عليه ايه بقى يا ست الكل؟ حطيت عليه معلقه صغيره من الملح، والملح هنا ضروري جدا عشان يدي الدقيق بتاعنا عرق. ومعايا معلقه كبيره من السكر عشان تخلي لون الفطير بتاعنا حلو كده وتديله القرمشه الحلوه. وبعد كده حطيت له بقى مكون يعتبر سحري برده، معلقه صغيره من الخل علشان تخلي العجينه عندي مطاطيه حسب اي نوع دقيق انا بستخدمه. اوقات بنجيب دقيق بيطلع مش مخصوص للفطير، والفطير بالذات بيبقى عايز دقيق عرقه قوي علشان يديني نتيجه حلوه وما يقطعش معايا وانا بشتغل. فمعلقه الخل بتخلينا ايه يعني بتدينا السحر اللي احنا عايزينه ده. بعد كده كان عندي ميه، اي كميه ميه طبعا على قد كميه الدقيق. عامه الدقيق عندي لو كيلو دقيق بياخد معايا حوالي 500 جرام من الميه او 550 جرام من الميه، يعني يقل او يزيد حاجات بسيطه زي ما احنا عارفين. بنعجن عادي جدا بمنتهى السهوله والبساطه زي ما انتم شايفين. بنعجن على الرخامه وبناخد نرزع العجينه يمين وشمال كده، بنشغلها ايه كويس جدا. بعد كده بقى بسيب العجينه بتاعتي دي تريح؟ لا طبعا، باخد اشتغل فيها على طول. انا هسيبها تريح وهي متقطعه كده، مش هسيبها تريح في الطبق وبعد كده ابتدي ان انا اقطعها. لا، انا هسهل على نفسي الخطوه دي علشان اكسب وقت. انت بقى ممكن تقدري تعجني العجينه دي من بالليل لو انت تاني يوم بقى وبتحبي ترتبي الحاجات زي حالتي كده. يعني انا اوقات بحب ان انا اعمل الخطوه دي من بالليل، تاني يوم انا عارفه انا هعمل غدا مثلا فطير وعندي مثلا هرتب البيت او ورايا مشاوير او حاجه، فبعمل الخطوه دي بتريح معايا جدا وبتسهل معايا كمان، بتدي للعجين بتاعي راحه ان هو يستريح ولما اجي اشتغل فيه يكون بقى معايا زي الفل. هنا هنعمل 24 كورة. انا هعمل الكيلو الدقيق ده 4 فطاير وسط، يعني ايه حسب ما انت عايزة تقدري تعملي الكيلو ده فطيرة كبيرة واحدة تديكي برضو، يعني ده حسب الحجم اللي انت عايزاه. تقدري تعمليهم 2 يكونوا حلوين، انت اللي انت عايزاه. انت شفتي الحجم معايا وهتشوفيه تاني برضو معانا في الفيديو. ما انا شايفاهم بصراحة حجمهم حلو ومش صغيرين قوي، يعني بيبقوا وسط. 24 كورة. هبتدي بقى طبعا نحط زيت وفوق من تحت ونحط عليهم زيت كويس جدا. ليه بقى؟ علشان العجينه بتاعتنا ما تعملش قشره واحنا بنيجي نفردها تقطع معانا. دي خطوه ضروريه، وكمان هنغطيها بكيس بلاستيك. انا هنا هسيبه بقى نص ساعه، ساعه، ساعتين. هنا بقى كل ما هتسيبيه كل ما هتاخدي منه نتيجه كويسه جدا وانت بتفرديه. انا هنا سبته حوالي ساعه. تعالوا بقى نحضر الزبده بتاعتنا اللي احنا هنفرد بيها او نورق بيها العجينه. احنا معناش زبده توريق ولا اي حاجه، انا مستخدمه زبده فرن. طلعتها من التلاجة حسيت ان هي لسه جامده معايا. طب اعمل ايه؟ عشان هي انا مش عايزه اسيحها، مش عايزاها تكون سايله. اديتها معلقه صغيره من الزيت، زيت يكون حلو نظيف ملوش اي ريحه، علشان طبعا الحاجات البسيطه دي هتفرق معانا في الفينش النهائي واحنا بناكل الحاجه. بعد كده بحاول ان انا يعني اهرسهم كويس قوي مع معلقه الزيت دي، بتساعد ان الزبده عندي تلين. بعد كده هنبتدي ناخد كوره كوره. هنبتدي نفرد بطريقه سهله وسريعه ومن غير توريق ولا طبقات يعني بصوا طريقه حلوه قوي، يعني جت في دماغي وقلت ليه ما اجربش. اول ما جربتها عجبتني، قلت على طول لازم اشارك معاكم الفيديو او الوصفه دي علشان تديني النتيجه الايه الحلوه اللي احنا كلنا بنحبها في الفطير. اوقات كلنا ما بينجحش معانا، ما بيطلعش مفرود، بيقطع مننا. هنعمل ايه بقى؟ هناخد اول كوره معانا كده، هنبتدي نفردها زي ما انتم شايفين، فرد بسيط جدا، مش هنكبر الفرده بتاعتنا او الدايره بتاعتنا ولا حاجه، لا احنا هنبتدي نفردها كده. فاكرين فيديو الكرواسون اللي احنا كنا عملناه مع بعض؟ ده نفس فكرته. قلت ليه ما جربهاش ونعملها مع بعض. هعمل 6 دواير زي ما انتوا 6 كور كده. هفرد كل كوره يعني على قد ما تتفرد معايا. هاخد طبقه من الزبده دي وابتدي ادهنها كده بين الطبقات، واحط واحده فوق واحده فوق واحده لحد ما اعمل 6 طبقات. احنا اتفقنا ان احنا عاملين 24 كوره، يعني كل فطيره معايا هتكون عباره عن 6 كور من الفطير. وزي ما قلت لك تقدري تعمليهم فطيره واحده لو انت حابه ان الفطيره دي تكون كبيره وتكون كمان سمكها عالي او تحس ان فيها طبقات كبيره. دي بيرجع انت بتحبي الفطير بتاعك تكون طبقاته قليله، بيكون مقرمش، يكون كبير، يكون صغير. انا قلت لك ازاي، لو انت عايزاها صغيره تعمليهم قد ايه، لو انت عايزاهم كبيره تقدري زي ما قلت لك تعمليهم واحده بس.
بعد كده يا قمر بقى هنبتدي بعد ما نخلص كل الطبقات بتاعتنا ديت هنسيبه هنا كمان يريح معانا ربع ساعة، 10 دقايق، نص ساعة، مش هيحتاج تريح كتير. هنا انا خلصت الاربع فطاير بتوعي، حطيت واحدة هنا وغطيتها، وطبعا انا بشتغل فيهم زي ما قلت لك، انا ريحتهم بس ربع ساعة. طبعا شايفين كمية الزبدة اللي معايا، كان معايا حوالي ربع كيلو من الزبدة، او تقديريا كده، انا ما وزنتهاش بصراحة، انا خدت كده قطعة من الزبدة بتاعتي وابتديت اشتغل فيه. بياخد كمية قليلة من الزبدة، ما يعني مش بياخد كمية كبيرة ولا حاجة، وبيطلع كمان حلو ومقرمش وما فيهوش نسبة الدسم دي، برضو انت اللي بتتحكمي فيها، تقدري تحطي طبقة كبيرة صغيرة زي ما انتم شايفين. انا حطيت في المعقول يعني، ما كترتش قوي، وحطيت حاجة كده معقولة. بعد كده باخد بقى اول يعني اول فطيرة معانا اللي هي عبارة عن 6 طبقات، وببتدي ان انا افردها. شايفين بقى معلقة الخل بتخلي العجينة عندي مطاطية زي اللبانة كده، بتتفرد معاكي بسهولة. طبعا شوفوا بقى انا ببتدي افرد هنا من جوه لبره علشان العجينه ما تتقطعش معايا من النص. انا عايزاها تكون رقيقه على قد ما نقدر، كل ما نخليها رقيقه كل ما هتطلع معانا طبقات ومقرمشه وتطلع كده. بصوا بقى مفروده، ولما تدخل الفرن تبتدي الزبده عندنا هنا فيها ميه، فلما بتخش الفرن الزبده دي بتنطر الميه، بتخلي العجين ينتفخ او يعلو كده ويبقى شكله حلو. فطبعا يعني عايزه اقول لكم بقى الفطير كان بصراحه جامد جدا، كان طعمه حلو قوي، كان احسن مره انا عملت فيها فطير بجد، والطريقه دي حلوه قوي وعجبتني جدا. هنا بقى انا سيحت كده شويه سمنه بلدي، طبعا لو انت عندك تمام، ما عندكيش برضو تقدري تسيحي بقى شويه زبده فرن موجودين، سمنه كريستال، اي نوع سمنه انت بتستخدميها. مش لازم السمنه البلدي، مش الحاجه مش هتحلى بس بالسمنه البلدي، لا، اوقات كتير بنستخدم السمنه، اي نوع سمنه متوفره بتبقى برضو نتيجتها حلوه، وبتبقى طعمها حلو. طبعا مفيش اختلاف ان السمنه البلدي بتدي طعم وبتدي ريحه وبتدي كل حاجه، بس مش كلنا في امكاننا ان احنا نجيب سمنه بلدي، ولما بنحب نعمل حاجه مش بيكون متوفر عندنا سمنه بلدي. لو انت بقى مش يعني بتحبي تعملي الحاجه، انا برشح لك جدا زبده فرن. بصراحه انا دايما مش بيبقى عندي سمنه بلدي طول الوقت او موجوده عندي متوفره طول السنه، لا ابدا، اوقات كتير بيكون مش عندي، فبستخدم انا دايما الزبده الفرن، سعرها حلو ومتناول، بحس ان هي احسن من السمنه النباتي او افضل في الطعم، وكمان يعني ممكن كمان تكون اصح منها شويه. هي طبعا مش صحيه 100%، بس يعني هي ممكن تكون اقل ضررا، فاهمين قصدي؟ وبتديني نتيجه حلوه، وفي نفس الوقت يعني باخد منها النتيجه اللي انا عايزاها. بعد كده بقى بنلم الفطيره زي ما انتم شايفين، بنطبق، وكل طبقه بنحطها كده بنحط عليها سمنه زي ما انتم شايفين. هي شرحه نفسها مش محتاجه شرح ابدا، سهله جدا زي ما قلت لك. تقدري لو هتعملي فطيره عروسه تقدري تعمليه بالطريقه ده، بيبقى حلو جدا. وعايزه اقول لك يعني نتيجته هايله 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 يعني لاقصى درجه، فمش قادره اقول لك يعني طريقته حلوه قد ايه. بعد كده بنفرد واحده كمان معاكم علشان تشوفي الطريقه. بصوا العجينه بتتفرد بمنتهى اللذاذه بجد، كانك مش بتعملي اي مجهود خالص خالص. وبتبتدي ترشي بقى السمنه كده بين الطبقات، وزي ما اقول لك هنا انت بتقدري تتحكمي كويس جدا جدا في كميه السمنه اللي انت عايزاها. يعني الناس اللي بتحب الفطير بقى يكون دسم شويه تقدر تزود، الناس اللي بتحبه لا قليل. تمام، انا حطيت المعقول زي ما احنا اتفقنا مع بعض. بنبتدي نتني كده الجناب، كل ما بنبتدي نتني بنحط طبقة او رشة كده من السمنة، وبنبتدي نفرد. شايفين بقى سهل جدا، هستناكم تجربوا الفطير ده، هتحبوا الفطير قوي بعد ما تشوفي الوصفة دي. هتبقي عايزة تعمليه كل يوم، مش هتزهقي منه، مش هتحسي ان هو خطواته كتير، لا ممكن ما ينجحش معايا، ممكن لا نتيجته ما تعجبنيش، لا ان شاء الله يعجبك جدا. هنا بقى سبتهم كمان ربع ساعة او نص ساعة على حسب بقى. بصوا بقى ما شلت الحاجة وشطبت المطبخ وغسلت ايدي ومش عارفة ايه، وولعت الفرن بتاعي علشان الفرن بتاعنا لازم يكون سخن او محقق درجة حرارة تكون عالية، ما ينفعش ندخل الفطير ابدا على فرن بارد. كل اللي انت عملتيه ده ودخلت الفطير بتاعك على فرن بارد او حرارته متوسطه، مش هتاخدي النتيجه اللي انت عايزاها، مش هيقب معاكي، هيجلد كده وتلاقيه ما ترفعش معاكي وما ادكيش القرمشه والطبقات اللي هي الحلوه ديت. فتسويه الفطير عايزه اقولك ان عليها نص عامل العمايل بتاعه الفطير. يعني درجه حراره الفرن بتاعتك مهمه جدا، ما ينفعش يكون فرني مش عالي او فرني مش كويس واقول اعمل فيه فطير، لا. هنا هعمل لكم وصفه تانية نعملها على فرن البوتاجاز من فوق للي عنده مشكله في الفرن. زي ما انتم شايفين انا فردت الفطيره مش على قد الصينيه، دي خطوه برده مهمه جدا لانها بتفرق في سمك الفطيره. يعني ما ينفعش ان انا افرد الفطيره دي كلها في الصينيه دي وهي الكميه بسيطه، فهتديني رقات قليله، انا عايزاها يكون فيها قلب من جوه كده وتكون طريه. شايفين بقى
دخلناه الفرن قب ازاي زي ما انتم شايفين. انا ما حطيتوش على الصاجه بصراحه، انا حطيته على على الشبكه، لاني طبعا الفطيره عندي مش كتيره قوي، فما حبهاش انها تتلسع مني. حطيتها هنا خدت الحراره المظبوطه. هنا بقى هنديها كده زي اللي بيعملوا الفطير الجاهز بقى، بيديله رشه في الاخر كده من السمنه البلدي، بتديله لمعه وكمان بتديله نكهه، او اي نوع سمنه زي ما احنا اتفقنا. حلوه الحركه دي عجبتني، فقلت خلاص هديله رشه في النهايه كده. شايفين لونه عامل ازاي؟ بجد لونه حلو قوي وريحته جميله وطعمه كمان روعه كده. عملنا مع بعض 4 فطاير بكيلو دقيق، مفيش اسهل من كده. خدوا معانا وقت بسيط جدا، عايزه اقول لكم ان هو فعلا خدوا الوقت بتاع الفيديو. يعني انا ما حسيتش ان انا بعمل فيه مجهود، ما حسيتش ان انا لا هعمل فطير بقى والدنيا والزروطه والكلام ده، لا ابدا. كانت وصفه سهله جدا جدا جدا، وكانت حلوه ونتيجتها يعني نتيجه مرضيه جدا بنسبه عايزه اقول لك 90 او 80%، بلاش نقول في 100%. بس اللي هيجربها هتعجبه جدا ان شاء الله. هستنى تعليقاتكم، وهستنى اللي يقول لي جربت الوصفه ويقول لي رايه فيها بامانه. يعني اللي جربها وعجبته يقول لي، واللي ما عجبتوش برضه يقول لي. انا واثقه انها تعجبكم. تعالوا نقطع كده واحده مع بعض ونشوفها عامله ازاي. هي بصوا بيتحدث عن نفسه، يعني بصوا طبقات طبعا حلوه جدا وطري وطعمه حلو ومقرمش كده من بره، والتسويه بتاعته زي ما انتم شايفين، وانا مسويه على الشبكه. يا رب يكون الفيديو عجبكم. اشوفكم على خير في فيديو جديد. مع السلامه.